فلقد أقام العدل بين الناس وأعطى كل ذي حق حقه، وأقام دولة قوية لا يستطيع أعداؤنا أن ينالوا منها. ورغم كل هذا فداود النبي عليه السلام لا يكف عن مناجاة ربه. وها هي المعجزات تتوالى كلما قرأ داود عليه السلام. وظل داود عليه السلام يعبد ربه إنه أواب. على آخر إلا بتقوى الله. واحد من حرسك يكتبون الحكايات حول سفاهاته ونسالم من سالمه. وهكذا كان أول من عاد سيدنا لوط عليه السلام زوجته، وتأمرت مع قومها للتخلص منهم.